الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال في موضع آخر: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. أيها الحاضرون الكرام، إني أريد أن أبين أمامكم اليوم حول الموضوع الصلاة. إن الصلاة هي ركن ثان من الأركان الخمسة التي بني عليها الإسلام، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. وهي من العبادات البدنية المحضة، وقد وردت لها فضائل كثيرة في القرآن والأحاديث النبوية. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم فيها: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء علامة، وعلامة المؤمن الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. أيها الإخوة الأعزة، إن الصلاة عبادة ليست فيها نفقة مثل الزكاة والحج وصوم رمضان، لأنه لا بد للزكاة من مال يبلغ النصاب، ولا بد من حولان الحول على ذلك القدر المعين. وكذلك الحج، لأنه لا بد له من الدراهم والدنانير التي تفضل عن حوائجه الأصلية، ثم المحافظة على الشروط الأخرى. وأما صيام رمضان فهو الشهر يأتي مرة واحدة في السنة، يكون الإنسان فيه غنيا من الأجر والثواب. وأما الصلاة فهي تفرض على المسلم وتجب عليه من حين بلوغه إلى موته، فإن لم يؤديها ولم يصلها يكون آثما عاصيا، وليس الأمر على ذلك فحسب، بل يكون كافرا إن تركها متعمدا جاحدا. الصلوات الخمس مكفرات لما بينهن من الذنوب والخطايا، وهي تغسلها وتمحوها كما يغسل الماء الدرن والدنس، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم 5، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. أيها الحاضرون الكرام، قد بينت أمامكم مرات وكرات أن الصلاة تمحو الصغائر، وأما الكبائر لا بد لها من التوبة، لأن الله تبارك وتعالى حينما ذكر الكبائر ذكر بإلا من تاب، فعلم من ذلك أن الكبائر لا تغفر إلا بالتوبة، وإلا فإن الله هو غفار الذنوب وستار العيوب، يفعل ما يشاء، فعال لما يريد، ولا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وبذا أختتم كلامي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.